عطيني ولدي، راك حرماني منه. حرمك منه هي كنتي تولد وما عرفتي فين هو دابا. كون درتي احسن، احسن ما يبقى حدايا، ما نشوفو ما نخيسو ما نشم ريحته. ما غاديش نعطيك الولد قاسم. اري الولد. بعد مني قاسم وما غاديش تشد الولد. لا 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 غتحمقيني. ماشي اللي كديري فيها راه ماشي عادي يا خدوش، خاصك تشوفي طبيب نفساني. طبيب؟ بصح قاسم انا خصني نشوف الطبيب. وليني علاش؟ باش نقول لك الكسده اللي حليت على عيني، ولا نقول له راجلي دفنها وداير راسو بحال ما يعرف والو. انا عاقلة مزيان على دوك الشوفات اللي كنتي كدير نهار جيتي ولقيتيه في الدار. الشوفات ديالك قاسم ما كانوش ديال واحد اول مرة غادي يشوف الموت. باقا عاقلة على عينيك، باقا عاقلة على كلشي، بصح ما عرفتش مع من والده. انا ما بقيتش عارفاك قاسم. الا بغيتي تعرف علاش ما كنخليكش تقيس ولدي، سول يديك، ما تسولنيش انا. بقات في الكادو.